نمشي نشوف شي دريات اخويا بالرجوله، شي دريات يكونوا بومبات. نمشي نشوف هاد نخسر هاد 500 diamant اللي عندي تماك، نمشي نخسر ولد ديال الكلب. دريه هادي حوا. هاي السلام عليكم اختي فاتي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يلمك الولد. السلام عليكم. ايه واش خايب؟ امان. السلام عليكم اختي امال. امال. السلام عليكم. كي دايرة؟ بخير؟ لا باس الحمد لله، وانت؟ والله الا بخير. شوفي هذيك الشيشة، هذيك التريك الفيب غتخرج عليك والله الا بعدي منها. ما كنديرهاش. ويلا سمعتها، يلا سمعت. لا لا والله الا يلا سمعتها. سمعتيها؟ سمعتها عندي ياك. صافي سمحي لي اختي. فين ساكنة؟ انت داير stream ياك؟ اييه انا داير stream. وصافي ما نقدرش نعطي المعلومات. عندك الصح، يجيو يقلبوا عليك مع مسالين كروما، يجيو يقلبوا عليك. السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة اختي؟ بخير الحمد لله. الله يكبر بك. بنت كازا؟ لا. فين ساكنة ان شاء الله؟ فاس؟ الرباط. الرباط. صراحة بنات الرباط هكا دايرين كلهم زوينات. اصلي ماشي من الرباط. شكون؟ اصلي ماشي من الرباط. والاصل ديالك منين؟ انت بعدا سوسي. انايا مخلط شوية شوية. سوسي مراكشي. جبتها راسك. واش عرفتيها؟ l'accent ديالك سوا باينين. معلمه كاينه والله الا كاينه بالله. وانت منين؟ انا من الاطلس. الاطلس. خنيفره. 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 تبارك الله. وبيني وبينك هاد الزين ما قلتش يكون في خنيفره، الاصل ديالو من خنيفره. خويا والله الا راكي، والله الا راكي، والله لا، والله الا راكي زوينة. ماشي شوف ما يهمش فين ساكنة ولا الاصل ديالك، ولكن راكي زوينة تبارك الله. غير هو معفره شوية، ولكن داك التعفار ديالكم شوية هو اللي تي الفلوس ديالكم ياك واش ماشي معرقش ولا حتى انت معفره. هو داك التعفار ديالكم هو تيعطيكم واحد شوية د الهيبة، ولكن من بعد ما خصكش باقي تعفري. داك التعفار تكون غير في الاول. مزيان. شنو سميتك؟ ايمان. السلام عليكم. ويلي حلا بوك. اختي سيام كي دايرة؟ لا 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 شوف انا غنمشي. انا غادي نمشي لفرنسا، راه اي وحده تطلع معايا انايا تخاف مني، وكي بنت لكم انايا وراه ما تلوحش باقي فيديوهات. السلام عليكم. سلام. كي دايرة؟ بخير؟ ça va et toi؟ والله الا ça va. انت من الرباط؟ oui effectivement من الرباط. انا عرفتك من الرباط منين هضرتي بديك oui ça va et toi، عرفتك من الرباط. mais نقدر نسولك واحد السؤال؟ سوليني ثلاث الاسئلة الزين. كدير تيك توك؟ oui كندير تيك توك. oui كندير تيك توك مع حموش والشاب العربي لي زاسبيتي، وكنبقى نسعاو انا وياهم الفلوس. المهم I don't know غي des fois كيطلعوا لي des trucs هكا des vidéos، المهم كتبان لي. Oui شرفني. شحال في عمرك؟ عندي 24. 24. او تبارك الله، ما صحابليش كبيرة هكا. شحال تعطيني انايا؟ نتا نعطيك 27. 27 جبتيها لاصقه. C'est vrai. انت من مراكش؟ انا من مراكش. اي زيدك كملي. Non غير من l'accent ديالك باينة مراكش. وراه ما بقى والو حتى لي الحالة المدنية كاملة. لا ولكن عاوتاني مراكشيين كتكون باينة l'accent ديالهم ولا؟ ياك. Oui. شوف فاش تقراي؟ خدامه تقراي؟ Oui كنخدم. باغا تزوجي؟ نعم. بغيتي تزوجي؟ لا، مازال الحال. لا، ما بقاش الحال، 24 عام راه تبارك الله راه وقت الزواج هادي. لا، وانت ما تزوجتي؟ لا، انا مزوج. كتكذب. والله تنهضر معاك. C'est vrai؟ مزيان. Oui. الله يسخر ليك. عندي وليد. الله يخليه لك. سميتو سامي. الله يخليه لك. امين. وباغي دابا نبدا نقلب ندير المراة الثانيه، الا بغيتي تقبلي انت ولا شي حاجة انا راه كاين، نقدر نبان لك je rigole ولكن je ne rigole pas. Tu rigoles pas؟ ياك ما Non. طلقتي live في تيك توك؟ اه، هما يديا، والله ما داير شي live في تيك توك، داير في كيك. نعم. قلت لك لا، ما دايرش تيك توك. ديرو في انستغرام. والله ما دايرو في انستغرام، دايرو في كيك. Pardon، ما سمعتش. قلت لك والله ما دايرو في انستغرام. اه OK، حاب دايرو في ليا كيك. داير طلقت شي live ولا شي حاجة. اه، ال live تاعي خو طلق، ولكن زعما ماشي في انستغرام ولا في تيك توك، دايرو في كيك. Non، ما عرفتش هاد l'application. كيك، l'application كيك هي اللي جات والمغرب، فهمتيني؟ هي ما جاتش المغرب، حنا اللي جينا عندها. هي حطات هي رجليها ولقاتنا في الغيس، جات نقاتنا ولبساتنا ونقاتنا ودارت لنا الريحة ويتلبسنا وقالت لنا سيروا عيشوا. هي هذيك l'application. الله يعطيها الخير، والله العظيم، والله الا بصح. عرفتي جايب لي الله بحال كضحك. لا والله ما كنضحك، اقسم بالله. هي تشوفي حالتك وما كانت كيك، شوفي حالتنا، ماشي انا، تشوفي حالتنا كاملين. ولكن دابا مع العند بنادم اوالو الفندق هاد الشهر الفندق. نسولك، سميتك ليلى؟ ليليا. اوه، سميتك زوينه، باينة فيك بتكوني انت زوينه. وا peut-être. انا بغيت نقول لك عطيني انستغرام ديالك، ولكن انا مع ما عمري تجي انستغرام عند شي بنت وما عمري وقفت على شي دريه، حشمت نقولها لك. ولكن ياك قلتي لي انت مجوز. لا، واخا مزوج، شرع طبعا. غندير التعدد. الحب هو تبغي كاع الدريات، ماشي دريه وحده. شنو قلتي؟ قلت لك الحب تبغي كاع الدريات، ماشي وحده. علاش انت ماشي fidèle مع مراتك؟ وايلي fidèle، شحال حدي نكون fidèle، واحد المرة نتخور اللهم نحط وينو. كلشي. بغيت نسولك. Oui. اي، المهم ما عرفتش واش غادي تجاوبني بصراحة ولا. نجاوب بصراحه، نجاوب بصراحه. Alors كنتي peut-être، ما عرفتش واش انت ولا لا، داكشي علاش قلت لك نسولك. كنت سمعت واحد la vidéo ديالك، peut-être ديال كنتي مع une meuf كنتي كتبغيها، ناناني نانا، شي حاجة بحال هكا. C'est vrai؟ واش انت ولا؟ ماشي انا، انا كنت كنشبه لهذاك، وهذاك اصلا صاحبي. ترى كان تيبغي واحد البنت، من بعد تخان وكذا واللعيبات، وانا عاودت l'histoire ديالته، والاغلبيه ديال الناس يصحاب لهم واش انا، ولكن ماشي انا. Voilà، صحاب لي انت. ولكن هذاك الدري دابا راه حماق، هذاك الدري راه حماق. مسكين. ودابا راه يلاه فيه الدواء مسكين، ومرة مرة تمشي تنطلع عليه، بقى فيا والله. اه، مسكين، الله يشافيه يا رب. هذاك الشيء علاش انا ما بقيتش نثق في الدريات وما تنعرفش شنو هي شي حاجة سميتها fidèle. شوف، باش نكونوا واضحين، كيف ما كاينين ولاد الناس كاينين بنات الناس، فهمتي؟ راه ياخذ ما عطاك الله. كاينين ولاد الناس وكاينين بنات الناس، ولكن هذوك ولاد الناس ولا دوك بنات الناس واحد الوقت تيوليو تا هما ولاد حرام، حيت تيلعب بهم تيلعب بهم الشيطان، تيلعب بهم الشيطان، الشيطان تيلعب. هادشي اللي كان المعدن ديالك زوين وصافي، ما عمرك. شحال حدك، شحال حدك، والله شحال حدك، شحال صعيب الحال. عرفتي بعض المرات كاع تلقى شي جوج هكا مصالحين مع ريوسهم وكذا وتيبغيو تتبغي، واحد النهار تينوض شي سوء تفاهم، تتنوض هي كتبغي تعصبو، تتمشي تدير داكشي اللي ما تعجبوش هو. ايوا هنا لا، ما بقاش الحب، صافي، هنا تبدا تخسر العلاقه، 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 نهار مورا نهار تيتفارقوا، واحد فيهم تيتخور. فهمتك، ولكن ماشي ديما، حيت انا شفت هاد quand même الدري، راه كتلقى ناس مزوجين. انا شفت هاد الدري هذا دابا مسكين اللي تنقول لك، ربي اللي عالم به. مريض دابا لحد الان مريض، وكان من زيناتو وغادي وتيخير. ايوا الله يشافيه يا ربي. امين اختي، امين. الله يعوضو خير. امين امين. الله يبعدو على البنات هادشي اللي تقولي. مع هو تيحب ولا حب، هو الا مشى حتى حب تيبغي من قلبه، هو تيبغي من قلبه. شوف اي واحد فينا راه منين غادي تبغي غتبغي من قلبك، فهمتي؟ راه même si انه يقدر مثلا des fois كيبان لك هذاك اللي معاك راه ولد الحرام وما يسواش، ولكن فهمتي راه القلب ما كيخليكش ت contrôler راسك، فهمتي؟ صافي ملي كتبغي راه كتبغي، فهمتي؟ اي عاوتاني خذ ما عطاك الله. عاوتاني الحب خايب، نكذب عليك؟ نعم الحب خايب. ما عرفتش تتفقي معايا ولا لا. ما حدك تتهضري انت على الحب تقولي بحال هكا انت كتحبي، وهذا الانسان اللي كتحبي كتحبيه من القلب 100%. والله ما كنبغي شي واحد وحق الله العلي العظيم. شنو هي اخر مرة حبيتي؟ عمري حبيت انا كاع 24 سنة ما عمرك حبيتي؟ 24 سنة jamais de la vie. غريبة هادي. علاش غريبة؟ اش بالك نتزوجوا؟ انا تانية. لا ما نتزوجش، نضحك معاك. وعرفتك ما مجوجش وغير كضحك وزعما خليك. وتبغي تزوجي بيا؟ واخا نبان لك هكا في الكاميرا خايب، راني زوين في الواقع. واش بان لك؟ تنشوف الناس في ال live واش يقولوا لي نجوج بك ولا لا. غيشكروني وغيشكروك ويبغيونا يا الله اكبر. ها صافي شنو بان لك؟ هما كلهم تيقولوا لا ما شفتهمش. انا كنقرا الشات تيقول لك دري الله يعمرها دار. داري على راسو. انا تنقرا هادشي دابا ولد الناس. وريني كي غندير نوريك راه الكاميرا هنا ولا l'écran هنا؟ تقدر تقلبها نشوف. لا ما يمكنش. شنو نقلب l'écran؟ لا تقلب la cam. ولا الكاميرا راه مفيكسيه راه. OK. والله الا كلهم تيشكروا فيا مساك. الله يعطيكم الخير الدراري، الله يسهل عليكم. والله الا راكم عزاز، والله الا راكم ماشي زعما تنصبكم ولا شي حاجة، راكم عزاز والله العظيم. الله يعطيكم الخير. عزاز بزاف. شي يحبوني تيشكروني. الله اكبر. تيشكروني والله. الله يعطيكم الخير الدراري. الدري اختي تزوجي به راه ما تيشرب ما تيسكر ما تيدير كارو ما كيدير. لا صافي بارك عليك بارك عليك. الله دار باغي يكمل حياته مع شي بنت الناس. وشوف القدر لاقاكم في ازار. والله العظيم اخويا عندك الصح. صار الله يسهل عليك حتى نتايا. بركة شنو دابا الوهميين. شنو دابا قلتي تقضي غرض؟ راه فيا حبه وحده، الا مشيت انت بحال كتهضر مع البنات في افاق وكتقول لهم باغي نتزوج وانا ما دير الحنة وكنتسنى ما دير الحنة مالي الدريه زعما كنضحكوا. لا خصوصا تقول لا. تدوي بحال بهذيك الطاقية وداك النيف والله. دابا قول وملي ما نضحكش نبكي. نبقى نبكي وتنضحك. راه خصني راه مزيان نضحك. الا ضحكت خصك تعرفيني بلي انا راه فرحان من الداخل. كاينه ولا ما كايناش؟ oui. ودابا شنو درتي؟ انا راه ما فيا حتى عيب. الله اكبر، الله عليك يا فخر العرب. عيب واحد اللي فيا. شنو هو؟ تكتشفي بالليل. comment؟ قلت لك مع الوقت تكتشف. دابا شنو درنا؟ لا ما بغيتش. ما بغيتيش تزوجي؟ اه. ما واش بيتش. تزوجي بيا؟ ما بيتش. علاش؟ خايب؟ لا. ما عنديش فلوس؟ ما قلت والو. وعلاش ما بغيتيش؟ معاك حيت كتنرفز عليا. والله ما كنتنزل لك الزين. خايبة. عزيز عليا الخايبات. ها؟ ما رضاهاش لك، انا ما نبغيكش تتزوج بوحده خايبة. وانا رضاها راسي، انا بغيت نتزوج بوحده خايبة. الله يحفظك، شوفي كي ديري. نعم. شوفي كي ديري واش نتزوج انا وياك. ما نصيبش. راه الا ما بغيتيش غادي نمشي نطاحر وغادي تكون انت هي السبب. انتحر عافاك. هنشوف كدير. نتوما البنات والله الا خايبات، والله كيفاش نحملكم. انا قلتها لك قبل ما تقولها لي، قلت لك انا راني خايبة. لا خايبة من الداخل، اما من برا زوينة انت. انا خايبة منهم اللي بجوج. عجبتني فيك هو la taille. كذبتي بعدي، ما عندي لا la taille لا والو. لا وما عندك لا taille لا والو، وما زويناش وتتسككي علينا من الصباح. مالك يا مادموزيل؟ الله يهديك، تنتي تسحب لك بصح. علاش نقول لك؟ الله يهديك، تنتي قد هكا وتديري هكا، والله ما تتحشمي بالله، والله ما تتحشمي، والله الله يعصينا وجهك، نعرف الله وعليك، الله يعصينا وجهك. نعمة الله وعليك. نعرف الله وعليك انتي نيت، نعرف الله وعليك انتي نيت. تسحب لك بصح، جالسين من الصباح تنهضروا معاك نقاد ما بغيتيش تقادجي. صحابك اللي قلت لك كنتزوج بك كنتزوج بك، انا ضحك معاك انايا، راه جيتي راه واقع هذاك قلت لك في الواقع زعما في ازر راه هي بصح، ولكن انا قلت لك في جيتي انت راكي مريضه انت. سيري اختي الدواء، سيري شوفي ما ديري، 24 عام وعمرك تصعبتي، انت راكي مريضه والله. سيري اختي سيري الدواء، والله الا سيري الدواء، سيري تقولي سيري. مريضه هادي، مريضه انسانه مش طبيعية. سام او كوك كوك كوك, كوك تبارك الله، والله الا حنيكات واعرين والله العظيم. وكوك هذا تقوبات الزين بشاخ هادي دابا، ويلي ويلي. هذاك القرفه عندك كي داير. تبارك الله، ما كرهت نبوسك تما كاع. نعم. بوسه الكاميرا. قلت لك تبارك الله عليك، شعرك زوين، باش تغسليه سنسلك. لا كي ça va؟ الله الا بخير. تبارك الله البشرة ديالك زوينة، اش كديري ليها؟ اركان؟ ناري بحال كنعرفك. لا يخلق الله من الشر 40. لا شفتك في شي قط. شحال فيك من كيلو؟ علاش كتسول؟ غتذبحني العيد؟ لا لا لا، بغيت نعرف la taille ديالك، شحال فيك من كيلو، شحال فيك في الطول؟ فيا 1.57 متر. ايه باينة مطيبزه. خصك شي سندويش نقصك. شحال فيك من كيلو؟ شحال؟ ما غاديش نقول لك. الله يحفظك. غتنمر عليا. لا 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 لا، العيلة ويلا العيلة ولاتي ولاتي فكوك على فمك قداش. الله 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 يحفظك. لا لا شعرك زوين، شعرك زوين. لا والله الا زوين. عندنا الشحمه في العمر. شحال فيك من كيلو؟ 82 كيلو بحال نحول. ولا لا 80 بكره. غاديش نقول لك، راه بغيتي تخسر شي انت قول لها شنو شحال فيك ديال الوزن. انايا فيا 80. ما غاديش نقول لك. انا فيا 80 كيلو وفيا متر و 86 87 هكاك. واش انت ما عندكش شي قناة في اليوتيوب؟ عندي. وراه كنقول فين شتك. راه تصورني. لا انا ما تنصوركش، انت اللي طلقتي كاميرا، انا ما تنصورش. العيب والعار لا هزيت التليفون وبقيت كنصور بحال هكا، هذا هو اللي فيه المشكل. ناري غنلقى راسي في اليوتيوب. وانت اللي طلقتي كاميرا، شدك تلقي كاميرا ودا الزبير هلال. شو ما عليك. الا بغينا الضحية من دابا، الله يهديك بقى تضحوا عليا من دابا. يهديكم. السلام عليكم. تبارك الله.